تناسق بين أئمة المسجد وبين إدارة المسجد. نصيحة أخرى أريد أن أقدمها، أو هي في الحقيقة بشارة لما تكلم به الأخ رضوان. منذ سنتين تأسست في بريطانيا جامعة وأنا حضرت فيها باللينغويستيك، جامعة اللغات، وكان فيها بحث أي لغة ستبقى على وجه الأرض، وما هي اللغة الذي بدأ بها الكون. أنا الآن أخبركم بنتاج ذلك. الآن وصلنا أن اللغة الوحيدة التي بدأ بها الكون هي اللغة العربية، واللغة التي ستبقى على الأرض هي اللغة العربية. وأعطيك الدليل. وجدنا أن أول لغة تكلم بها آدم هي اللغة العربية، لأن أول كلمة نطق بها آدم هي الحمد لله. لما عطس وقال الحمد لله. الحمد لا توجد ترجمتها في أي لغة، لا توجد لها ترجمة إلا بالعربية. وكلمة الله لا توجد لها ترجمة. ديو God بمعنى الرب وليس بمعنى الله. الله هي كلمة حتى في اللغة العربية ليس هناك منطق لها. حتى في اللغة العربية كلماتها حروفها عربية لكن مخارجها ليست عربية. كيف تقول لي عندنا كلمة أأكل أشرب، لكن لا توجد إلا في الله، لا توجد في أي كلمة في القرآن. لا توجد. وهذا سموها في اللينغويستيك باللغة الملكية أو بالمخرج الملكي، ولم يجدوا هذا المخرج إلا في الله وحدها. لما قاموا ببحث مخارج كلمة الله وجدوا أنها مخرج واحد من الفم، ليس مخارج. يعني لو أخذت الحاسوب لتحسب الكلمات من فم القائل الله يخرج لك كلمة واحدة أي حرفا واحدة، ليس مثل أكل شرب. فوجدوا أن في 2070 لن تبقى اللغات الأخرى لغات موحدة، أي بمعنى اللغة الهولندية غادي تبقى كل مدينة تتكلم بلغة تختلف عن باقي اللغات من دابا 2070. اللغة الفرنسية نفس الشيء. كل اللغات ستتلاشى، يعني تبقى موجودة لكن تبقى لهجات، إلا اللغة العربية ستبقى لغة على الدوام. علاش؟ لأن مخارجها لم تتغير. أأكل أكتب كلها إلا وتنطق. أعطيك مثل. اللغة الفرنسية ستبقى هي اللغة الإنجليزية آخر ما يبقى إلى غاية سنة 2090. لماذا؟ أعطيك دليل لأن هذه اللغات ستندثر. كلمة في اللغة الفرنسية كلمة طو تكتب TEMP، لكن أنت لا تنطق إلا بالتي. لما رجعنا في التاريخ وجدناها أنها كانت تنطق بهذه الحروف كلها، لكنه وقع فيها اختزال فبدأت اللغة تضيع. والآن فرنسا تعد كتاب آخر ما نسميه الآن الديكسيونير، ستتغير كل الكلمات، غادي تولي اللغة الفرنسية لغة السوق اللي الآن لم كلها إلا اللغة العربية لم تتغير. وأزيدكم شيئا آخر. بريطانيا وجدت لأن اللغة الإنجليزية عمرها 600 سنة واللغة الفرنسية عمرها 600 سنة، هذا عمرهم. أقدم لغة هي اللغة العربية وبقيت على ما هي عليه طيل سنينها. منذ سنتين بريطانيا وجدت كتاب كتب في أول بداية اللغة الإنجليزية منذ 600 سنة، يعني 600 سنة. كتاب يتحدث عن أسطورة بريطانية يسمى كعكع، لكنهم لم يفهموا تلك اللغة رغم أنها لغة إنجليزية. حاولوا البحث عن فهمها فلم يستطيعوا ترجمة هذا الكتاب الذي كتب باللغة الإنجليزية. حاولوا البحث بكل الطرق لم يصلوا. آخر المطاف أعطي هذا الكتاب لرجل عراقي ليقوم بالبحث في البحث عن شفرات اللغة القديمة ليستطيع أن يجددوا تاريخ هذا الأسطورة البريطاني كعكع. فبدأ البحث. بعد سنة من البحث يبحث في الكتب القديمة لعله يجد كلمات أو هذا الشخصية. تجدون ماذا وجد في آخر المطاف؟ أن هذا الأسطورة هو القعقاع رضي الله عنه وأرضاه. بريطانيا ليس لها تاريخ، جاءت بتاريخ المسلمين فنسبته إلى نفسها فكتبت قصة عن أسطورة وهو القعقاع رضي الله عنه وأرضاه. نحن لا بد أن نفتخر بلغتنا، لغة القرآن، اللغة العربية، والله سيبقى دوامها إلى الأبد إن شاء الله تعالى. حتى من نظر الآن ابحثوا في الطب في قضية الدماغ الذي بلغ إليه، تصور أن كل اللغات توجد في الناحية اليسرى وكلها مجرد نقط.
لكن سبحان الله اللغة العربية تأخذ النصف اليميني كله كامل لوحدها، خيد النص كامل، لأنها غنية. اللغة العربية لغة القرآن، إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. لكن ما شاء الله لما جهلنا كان الجهل بلغتنا جهلنا ديننا. الجهل بالدين كان من أسبابه الجهل باللغة العربية، ولهذا نحتاج أن ترجع الأمة. لعل الآن ينظر إلي من يعرف هذه الأمور. أنا لا أستطيع أن أقول شيئا ربما ليس صحيحا أو أنه لم يقع، لا، هذه أمور أن تحدث. والله العالم كله الآن كانت اللغة العربية منذ سنتين كانت اللغة العربية تحتل في قاموس أو في لائحة اللغات، كانت تحتل المرتبة الثالثة، ومن قبل كانت في المرتبة 25. تعرف الآن متى وصلت؟ في نوفمبر العام الماضي أعطي للغة العربية الأولى في العالم، هي الأولى في العالم، لكن لم يستطيعوا أن يصرحوا بهذا الأمر. ولهذا أصبح كثير من الدول الآن اللغة الثانية هي اللغة العربية، سواء في الصين، في باكستان، اذهب إلى أندونيسيا، إلى ماليزيا، مجموعة من الدول، حتى في أمريكا اللغة العربية أصبحت. تعرف لماذا؟ لأن الآن أقسم لكم بالله، وهذه حقيقة أنا عشتها ورأيتها وحضرت في مجالسها، الآن في بريطانيا وفي أمريكا منذ سنتين أقسم لكم بالله أن الأرشيف الأمريكي والأرشيف البريطاني والله يكتب باللغة العربية. علاش؟ لأن باقي اللغات اللي كانت عندهم رأوا أن بعد المدة مشات لهم، ما بقوش يفهموها. اللغة الوحيدة اللي تبقى الفهم ديالها ولو مر عليه آلاف السنين هي اللغة العربية. الآن الأرشيف الأمريكي باللغة العربية والأرشيف البريطاني باللغة العربية، إلا ما كان من ما نسميه بالانفورماتيك، هذا لأن هذا دي شفر، هذا هو الوحيد الذي بقي مجرد أرقام، أما باقي الأرشيف كله باللغة العربية. وهذا فخر للأمة الإسلامية،